داير الجال في راسو، يتبلى طفله، هاي جايزة 6 شهور حبس. وهي كي تبلاه باطل، يجوز، مستحب. علاه سكتوا؟ خايفين من نساء ولا وشنو هذا؟ يا سبحان الله. معناتها في الايام القادمة يقولوا البنات هما اللي يتكاو على الثانويه، والاولاد هما اللي جايزين ساكتين داخل يقرا، وهما اللي راهم يتبلاوهم. ومن بعد هذاك الولد يقول طفله: علاه تبليني؟ انت تحبي يتبلاو خوك؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. سما تتقلب الايه يا والشريعه. وش قالت؟ ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات، في زوج، طفله تتبلى ولد اذا لبست لباس فاضح يتبلى فيه، اذا دارت ريحه كيما ال lacrymogène تاع les casques bleus تضربو تحبسوا له الاعصاب تاعو، هاي يتبلى فيه. يا سبحان الله، كاين اللي يدير ريحه تقعد وحوالي 500 متر وهي تريح، ريحه دير 2 ملايين، تضرب بال cerveau تاع الراجل يحبس، يحبس خلاص، ما يقدرش يتحرك، لان فيها مواد كيميائيه، ماهيش ريحه برك، سما مخدومة في مختبرات عالميه. هذه ما تبلى فيه. لما تمشي وتزعبل ما تبلى في الرجل. لما تلبس talon فيه نص متر تقول لك طالع في الباخرة حتى تجيب الدعاء بسم الله مرساها، هذه ما تبلى في الرجل. لما تلبس مفضوحه، زنودها مكشوفين، كرشها عريانه، هذه ما تبلى في الرجل. سبحان الله، دايرين غير الراجل اذا قال كلمة للمراه. ومن بعد حين يختلفوا في القانون، وش معناتها تبلاها؟ وش معناتها تبلاها؟ هاو jeune جاز عليه طفله قالها عجبتيني، هذا تبلاها؟ وشنو هذه في القانون؟ تبلاها ولا ما تبلاهاش؟ انا حاب نتزوج بيك، تبلاها ولا لا؟ لا. حسبنا الله ونعم الوكيل. السمع.